سمعيني غير تنطق امه نقرو الفاتحة دابا باللي راه مسحور ولا داك الخفيف اللي تضربه امه راه خارج فيه. صاي دي حاجة باينة، امك الله يرحمها كانت مرا مسقمه. ربي يخليك خالتي. قلت لك خالتي خلخل عظامها وهي نعقل عليها كبيرة عليا بعامين. Non maman, non maman, non maman، هذه جريمة في حق البشرية. 2 ans، c'est quoi ça؟ C'est quoi ça؟ هيا نقرو الفاتحه، بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. اختي بالرباق عندنا شروط بعد ربتي يديك اختي كان كي واجدة للقران. ارجي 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 اختي نتفاهموا. عندنا les transitions، عندنا les finitions، عندنا les plénidations، كاين بزاف صوالح نشرحوهم. هذا الشير وراه في قصة وباغي نمدوه لمقبره التاريخ. اروح نقول لك خويا، انا ثاني عندي شروطي. خلا بيها قعدتي شي باطل، ما تقوليش صدعتيها حقا قدك كبيرة عليك بعامي كي جيت كبيرة على أمك. صح، ما كاينش مشكل، طرزقيها. اروح نقول لك، حنا ثاني عندنا شروطنا. نقبل هاد الصوالح تجيبهم لي قبل ما نعقدوا يكونوا عندي. كي درتي خدمي parole وريحي وصاي اختي، راكي هاكا جبتيها لي. صح، ان شاء الله بربي. ما هذه محلبه، هذه سمعت بلي خاصني افكات، سمعتي؟ نجيب لك ان شاء الله مع هاد الصوالح ان شاء الله كاع الشهور، ان شاء الله نجيب لك شهادة الوفاة باذن الله يا ربي، ان شاء الله كتب الله، ان شاء الله يا ربي. مالك على دير لي هكا خوتي دي مالها؟ وي هاد ال chambre à air جا كوفيد، جا بزاف صوالح ما ماتتش، مازال شاده ليك، ان شاء الله نجيبها.